Merci ادمن، يعيشك. السلام عليكم، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله كل عام وانتم بخير. رمضانكم ان شاء الله بالصحة والهنا، ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة والهنا ويدخل سلام على سلامة. ونقول لكم توحشتكم بزاف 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 بزاف. وعلى بالي بلي بطيت عليكم شوية، الله غالب. Merci beaucoup pour vos messages اللي جاوني كامل. نقول لكم يعطيكم الصحة اللي سخساو عليا واللي حسوا بلي راني غايبة. هاني عاودت وليت. وان شاء الله يكون un direct شباب. واش حنقول، نسيت. ميرسي ادمن، يعيشك. نوغال، صحة حبيبتي، يسلمك، صحة فطورك وصحة رمضانك وصحة رمضان كامل la famille تاعك، كل عام وانتم بخير. Bon، نبدا حاجة الاولى. راني فتحت une chaîne parce que طلبوا مني بزاف نفتح une chaîne sur YouTube، واني فتحت la chaîne. نطلب منكم الدعم كيما دعمتوني باش نفتح une chaîne، نتوما دوكا جا دور تاعي نطلب من عندكم الدعم. نسحق برك les j'aime تاعكم، ونسحق الدعم. وماذا بيا ماذا بيا ماذا بيا توقفوا معايا parce que الصح راني حابة تكون عندي une chaîne. في الاول كنت نخمم واقترحت عليكم هادشي وانتم كنتوا d'accord معايا، قلتوا لي ديريها ورانا معاك، وخلاص c'est bon فتحتها officiellement. نسحق برك les j'aime، نسحق تدعموني بزاف بزاف بزاف، وراني حابة même pas un mois تكون la chaîne تاعي موثقة ان شاء الله عند شركة يوتيوب. وهذا ما كان. على بالي بلي توقفوا معايا، على بالي بلي بكم نتوما انا اللي ننجح ان شاء الله، ربي يوفقني. وهذا ما كان حبايبي. انا حطيت لكم le lien راهو الفوق. Oui une page، non ماشي une page، une chaîne، قناة في اليوتيوب ماشي page. درت une chaîne sur YouTube ودرت page sur Facebook، page Facebook كيف كيف اسمهم ديفا ديلا. انا حطيت لكم le lien، copier coller bien sûr، وروحوا les recherches. ونسحق من عندكم الدعم بزاف بزاف. قولوا لصحاباتكم، قولوا tes cousins، tes cousines pardon، tes copines et cetera. ماذا بيا ان شاء الله تكون la chaîne تاعي موثقة في شركة يوتيوب maximum un mois. تعيشوا. Bon، اللي يدخلوا جدد الا ما فهمونيش يسخسوني نعاود نفهمهم. ودوكا واش رايكم يا نديرو اسئلة؟ ميرسي لوفلي، عيشك حبيبتي، تعيشي حبيبتي، هنيك. صحة فطورك وصحة رمضانك لوفلي. شوفوا يا عندك deux، عندك اليوم كاين deux points parce que اليوم décidé ت le troisième jour تاع رمضان نبدا مور التراويح bien sûr. Bon ما نكملو كامل حق ربي. ندير un direct نتاع نص ساعة ساعة، ça dépend les vues. حبيت ندير deux points تخيروا منهم نتوما، يا نديرو نحلو اسئلة وسما اللي عنده مشكل ولا اللي عنده حاجة ماشي عارف كيفاش يحلها، ولا سوا مرا وراجلها ولا مرا وخطيبها ولا مرا وعجوزتها ولا ça dépend سما واش عندكم comme un problème حابين تسخسوا عليه، ما كاش مشكل نجاوبكم. Ou bien نديرو. ان OK ولا نديرو ماكياج. يعني حابة ندير لكم ماكياج نتاع البنات اللي يكونوا معروضين في العرس. واش رايكم؟ par exemple انا راني معروضة في عرس، كيفاش نماكي؟ نتوما خيروا. تلقاو في la chaîne تاعي كي تحوسوا عليها ديروها majuscule ديفا ديلا، ديفا avec deux V، parce que تصيبوا بزاف ديفا ديلا، mais انا دايرتها majuscule ديفا ديلا، les deux دايرتهم majuscule ودايرتها avec deux V ديفا ديلا. وتلقاوني دايرة فيديو واحد برك تاع واحد الداعية خليجي ولا ما على باليش واش يكون اصله، مهم داعيه مليح en noir et blanc. تصيبوا فيديو وحده برك، هذاك هو الاخر ديالي ديفا ديلا majuscule. مساء النار، عسلامة، صحة رمضانك. هيا البنات خيروا، يا نديروا اسئلة واجوبه، واش حبيتوا تسخصوني، واش ما عندكم مشكل ولا بعيد الشر، ولا حبيتوا تستفسروا على حاجة يسمى عفسه ماكمش قادرين تحلوها، ولا نصيحة par exemple نصيحة ما كاش مشكل، ولا نديروا ماكياج نتاع spécial بنات normal des jeunes filles ولا عاتقات ولا كيكونوا معروضين للعرس. Pour moi نخير maquillage parce que عندي بزاف ما ماكييتش. عندي بزاف j'ai pas maquillé. وانا نموت على الماكياج، انا الماكياج عشقي يا خاوتي، نموت على الماكياج. تعرفوا الصور ديالي تاع عندي، الصور ديالي تاع اللي تجيبي نروح نشري ماكياج، ما نحوش نفهم. ماما تقول لي يا ندب الناس تشري الحليب والخبز وتشري عفسه تاكلها وتشري عفايس ذهب وتشري وانت تحي تشري ماكياج. انا الماكياج c'est ma vie، c'est ma vie، c'est ma vie. واش يدخل جديد واش هكذا c'est bon تم. كاين ماكياج نشريه حر وكاين ماكياج نشريه la paire. على السلامة حبيبتي، كل عام وانت بخير، صحة فطورك وصحة رمضانك. كاين ماكياج نشريه حر وكاين ماكياج نشريه non ماشي حر، نشريه normal من maisonnier، نشريه مسحتو هذا من طوابل، ça dépend كل حق. Par exemple كيما ال ricil نشريه حر، impossible نلعب بعينيا. ال fond de teint نشريه حر، ال fond de teint نشريه Huda Beauty، نشري MAC. هاد الزوج دائما تصيبوني نشري هاد les deux marques، ما نحبش نبدلهم. اختار كنت ب MAC parce que la peau ديالي بزاف مزيته، surtout la T-zone هادية بزاف مزيته. لو MAC نفعني واحد الوقت، ومن بعد تيك رحت كي دخلت جديدة Huda Beauty هذاك العام، دميت ل Huda Beauty parce que le fond de teint ديالها il est vraiment magnifique. ودوكا عاود وليت ال MAC. كيما قلت لكم ال fond de teint j'utilise ال MAC. ال rouge à lèvres ça dépend، عندي الحر وعندي ال normal تاع طوابل. ام بشير الله يسلمك حبيبتي، je suis franche، اللي ماشي عاجبو الحال normal ما يهمنيش، mais انايا je suis comme ça، نشري الحر ونشري اللي ماشي حر. كيما قلت لكم العفسة اللي نينا حبيبتي، على نينا الداعمة الكبيرة تاعي، انا دائما واقفة في كتافي حبيبتي، ربي يهنيك. قلت لكم OK نينا ما تنسايش تبعتي ل tes cousines tes copines كاع البنات اللي تعرفيهم، ما تنسايش copier coller، واني بعثت لك ال capture d'écran et envoyer. قلت لكم نحب ما نحبش كاينه فايس. ماشي لازم يكونوا حرين، ماشي لازم كيما fard à paupières، كيما تاع الحواجب، ماشي لازم. ياسمين، صحة فطورك حبيبتي، صحة فطورك. نادية حبيبتي، نادية المهبولة. Bon نادية، هذا وين جيتي عمري؟ نحكي لك، اني فتحت une chaîne كيما كنتو دائما تقولوا لي. فتحت une chaîne sur YouTube ودرت سميتها ديفا ديلا، ديفا ديلا. Bien sûr حبيبتي، نطلب منك الدعم وعلى بالي بيك تدعميني، وبعتي copier coller، راني دايرته فوق le lien في le titre تاع ال direct، ودعميني وقولي صحاباتك و tes cousines et cetera يدعموني، و j'ai besoin de ça يعني au max. والمحتوى ديالي ما كاش محتوى واحد، سما حندير مرة ندير طياب، مرة ندير مكياج، مرة ندير un vlog نتاع la journée ديالي كيفاش تجوز، مرة ندير نصائح، اللي يحبوا النصائح ما كاش مشكل، كل مرة كيفاش. S'il vous plaît، الدين والسياسة انا بعيدة عليهم totalement، ما نحبش نفتي parce que مانيش فاتيه، والسياسة مانيش ministre. جادا الله، نادية الله لا يغيبك حبيبتي، انا toujours contact sur Facebook. J'ai décidé اليوم troisième jour تاع رمضان ندخل ندير un direct و lancer ma chaîne YouTube. Bon البنات، نبداو. Avant tout، la peau ديالكم لازم تكون نقية maximum. اللي عندها les pommades، اللي تغسل وجهها برك، المهم لازم تكوني نقية كيما انا. الاول j'utilise هدايا، هذا gommage طبيعي 100%، خدمته انا بيدي، قالته لي un dermatologue، ما درتوش من راسي ولا من يوتيوب ولا وروهولي ولا non، هذه dermatologue عطاته لي، عطات لي la recette وقالت لي رجعي لي خبر. يمينة، ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله. ما لازمش نبطا باش كي نطلعو sur YouTube ما يروفزنيش يوتيوب، parce que لازم ما يكونش طويل بزاف. Alors قلت لكم هذا c'est un gommage nature ولا ماسك كيما حبيتو، ماسك ولا مقشر للبشره باش ينحي لك la peau morte. هذا واش فيه؟ فيه صابون الحجره، فيه ريحته شابه، فيه صابون الحجرة وفيه الشب، شب مريح رطب، وفيه ما ورد، ما ورد. صابون الحجرة ديرو طرف complet، ينفع n'importe peau à part la peau اللي جافه. كي تكون البشرة ديالك جافة ما يوالمكش هذا، mais la peau مزيته، اللي فيها الحب، اللي فيها تقابي، اللي فيها les taches، هادو كامل هذا واش ينفعك. الا ما نفعكش ما يضركش bien sûr، وما فيش ما يديرلكش les effets secondaires. Alors قلت لكم فيه صابون الحجرة، نحطو هنايا باش اللي تخصيني عليه نقول له. هذا فيه صابون الحجره، فيه قلت لكم طرف صابون الحجره، صابون مارساي، صابون طرف، كل واحد واش يعيط له. واحد complet ترابيه في ال râpeuse تاع البصل والطوماطيش normal، ترابيه فيها وديري له مغرف وحده ياغورت، مغرف وحده ياغورت، ماشي قهوة كحلة، مغرف وحده اللي ناكلو بها الياغورت. الشب مرحي رطب، رحيه وحدك، ما تشريش مرحيه، انتيا شري حجره ورحيها، مغرف وحده معمره، وديروا المزهر وعجنوا، ما ورد pardon، ما ورد وعجنوا، اعجني بيدك حتى يولي لك une pommade. هاوليك دقيقة حتى يولي لك une pommade، ومن بعد تنحيه. تحبي تقشريه، تحبي قبل تحكي كي يبس، يبس ما تبطيش به بزاف bien sûr، يبس ديري غير évitez تحت عينك parce que هاد البلاصة اللي بزاف sensible هنايا برك تحت في وجهك كامل à part تحت عينك ما ديريش. كي ينشف تحبي تحكي هكذايا، و toujours حكي للفوق باش خدودك ما يطيحوش، باش la peau ديالك ما تطيحش، toujours للفوق toujours. كي تكملي كامل هادية، هاد البونجا اي تتباع chez cosmétique ولا عند les pharmacies كيما حبيتي. هاد البونجا هادية هاي ليك، شمخي هادوك هي يابسة. شمخيها تولي لك une éponge وتتنفخ، ومن بعد امسحي بها كامل وجهك، ومن بعد ديري les pommades اللي حبيتي موراها. كيما انا ندير Nivea Soft، bien sûr معروفة ومليحه وهايله كاع les peaux الناشفين، البشرة الجافه، البشرة الدهنية et cetera. هذه حاجه. دوكا نبدا المكياج، حنماكي. Je suis tellement heureuse. Bon, بسم الله نبداو. عندي MAC numéro 7. عندي MAC numéro 7. ديروا قطرة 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 باش ما يكونش bon. المكياج هذا spécial البنات اللي رايحين، البنات اللي رايحين يحضروا العرس، دي معروضات par exemple. نبدا نمشي الاخر، تمشيها قبل بال pinceau le fond de teint ديالك. J'espère راكم تشوفوا فيا sinon oui. Oh pardon. Ok. Ok. Pardon. أنا كنت جربت هذيك la crème بالصابون وشب وما ورد top، vraiment يعطيك الصحة. يسلمك حبيبتي بلا مزية. أبالك لي ما سياهاش، لي ما سيا ماشي ما فهم ماكيي بالخمار، c'est la première fois ماشي ما فهم ماكيي بالخمار. Bon نمشي كامل هاد ال fond de teint. ومن بعد un beauty blender. الا ما عندكش fixateur كيما اليوم ما نديرش fixateur parce que ما نسحقوش هاد المكياج. من بعد شوية كنمسحو. درت ما ورد ونبدا بالعقل. Tapping هكذايا، taper la peau ديالك. مامايا تواسي la peau ديالك avec un beauty blender. ياسمين تنحي لك الا عندك les points noirs قعدولك ولا عندك ما باليش des points هكذايا، des points noirs ولا الحب en général، تنحي لك les taches. كيما انا عندي une tache هنا، عندي une tache هنا، راحوا لي هادو كاع، راحوا لي هادوك les taches marron. عندك par exemple ما باليش عندك مشاكل وتصلح، خاصني حاجة تنحي الحب من الوجه. ليلى هذا هو اللي نحي لك الحب من الوجه. هاد le masque فيه صابون حجره، الشب والماء ورد. هذا l'effet ديالو كي نقول لكم سحر سحر سحر، ما لي ما سياهش ما سيا والو. علاش مليحة ال beauty blender؟ Parce que تابسوربي كاع هذاك ال fond de teint الزيادة اللي درتيه، en même temps تنشف ال fond de teint يولي mat. هذه علاش مليحة ال beauty blender، وتوزع المكياج ال fond de teint توزعو bien. نحب ندير في شواربي باش يوليو naturels. دقيقة البنات نجبد برك le magique. وصفة تبييض الوجه ولا اي كريم نقدر نستعملو؟ بسمة oui حبيبتي ما ديريش bon les crèmes، انا ما نقدرش نقولهم premièrement parce que j'ai pas le droit، deuxièmement ما la peau ديالك انا مانيش طبيبه باش نقول لك واش ديري une crème، mais العلاج طبيعي ولا يكون كريم طبيعي ولا ماسك طبيعي، يعني قلت عليه c'est bien صابون الحجرة ومغرفه ترابي صابون الحجرة ترابيه طرف complet، ديري عليه مغرفه شب مرحي رطب، وديري عليه تعجنيه بالماء ورد، هذا ماء ورد هذا تعجنيه به. Le magique c'est حاجة ديري في خدودك، ديري في نيفك باش تباني naturelle. Un autre beauty blender وديري. قولي لي واش نقدر نستعمل fond de teint liquide، انا سمراء واش من رقم وعطيني اسم الماركة. Bon la peau ديالك واش اختيتو، est-ce que مزيته ولا ناشفة ولا كيفاش، ولا مشقة ولا؟ الا مزيته bien sûr c'est le MAC، MAC هو ال meilleur، ما كاش كيما ال MAC. والا ناشفة ديري les autres، ديري Maybelline، ديري Huda Beauty، كاين بزاف les marques. فهمتني بسمة؟ دوكا درت اللي ما شافنيش، درت un rouge à lèvres magique باش يبانو شواربي naturels، ودرت فوقو ال fond de teint باش يبانو naturels كتر وكتر. ودوك عاتيك جا وقت الحواجب. مزيته OK بسمة MAC c'est le meilleur. MAC كنتي الى سمراء entre 7، خلطي بين 7 و 6. Toute façon البيات هذا تاع الصابون الحجرة والشب وما ورد، انا جربته روعه وهزيته من عندها، هي قالته في ال live. Merci beaucoup حبيبتي. Oui نعاودو دقيقة ويدلين نهضر مع بسمه. عندك MAC الا انت لا، parce que انا تاني سمراء، انا راني دايرة le 7 numéro 7، انت ديري entre 7 و 6 ولا 8 و 6، واحد فيهم على حسب تكوني سمراء عليا ولا ديري 8 وديري 6. انا toujours نحب نخلط les fonds de teint. اليوم درت 7 برك parce que باش نوري لكم اني ما جبر. درت 7 وحده وانت ديري 7 و 8 وخلطي بيناتهم. تحبي ديري في يدك وتخلطي، تحبي تشري هذيك الزجاجة ولا هذيك الحديدة اللي يخلطوا فيها، ولا خلطي في حاجة، خلطي فيها هكذا ديري شوية شوية وانتي تريغلي الاخر ديالك مع ال contouring. كي ديري ال contouring ça va يعني سما تريغل la peau ديالك، ما ديريش soit بيضة ولا سمراء ولا حنطيه ولا لي جات، ما ديريش وسمو وحده، ما ديريش fond de teint liquide واحد، خلطي كيما يديروا les make-up artistes هذوك. بس ما يعيشك حبيبتي، ما تنسايش تدعميني في القناة ديالي sur YouTube، راكي تصيبي pardon تصيبي le lien الفوقه في le titre. دوكا ندير حواجبي، شوفوا مليح كيفاش ندير حواجبي، شوفوا مليح كيفاش ندير حواجبي. Bon de un نمشطهم، نعمل حواجبي، شوفوا كيفاش نديرهم. Pardon سنة. Bon هاد le crayon ما نستغناش عليه، كاش هذوك les marques وما على باليش وشنو اللي يديروا 1,2 مليون، كاش كاع من هذا الخرطي. هذا يدير في l'armoire يدير 110,000، 110,000، ديروش عليا. Bon، مور ما درت fond de teint liquide، درت un rouge à lèvres magique. دوكا ندير toujours تحدي عينك، تخرجي شوية على الحد تاع عينك. هاوليك الحد تاع عيننا هنايا. تي toujours تخرجي باش كي تموديفي بال fond de teint يخرج شباب. وتمشي في الاول حمقيه، ومن بعد نوري لك كيفاش يولي لك naturel. هنا si نديروه. اللي ما تعرفش تخربش قبل ترسم هكاك، ترسم برك، ومن بعد بال fond de teint liquide تشوفي كيفاش يولي. ما تتخلعوش، ما تتخلعوش، غير بالعقل. Bon، ماهوش شباب، ما تتخلعوش. دوكا نديرو ال deuxième كيف كيف، نحدو. دوك تشوفوا كيفاش يولي naturel ويولي حاجة بزاف شابه. ما تروحي ديري tatouage، لا ما بيش شي يعيطولو هذاك الحية هذاك. عيبا حامق، ما تتخلعوش. دوكا يتموديفيا. نحكمو pinceau حواجب de fond de teint liquide. عندك يما شتو عندك fond de teint spécial حواجب aussi. ندير عليه شوية تاع ما ورد، شوية شي حاجة، ونبدا نموديفي الحاجب ديالي. نطلع شوية برك هكذا. OK، بسم الله. دقيقة برك البنات. كل وحده و la forme نتاع حاجبها كيفاش يكون. انا نوري لك l'astuce لي normale، astuce normale، يعني ماشي عفسه professionnelle ولا انايا je suis make-up artiste ولا non، mais juste عفسه naturelle تقدري ديريها في الدار وحدك بلا ما تحتاجي تروحي عند الحفافه. OK، نديرو الحاجب ال deuxième. Normalement راكم تشوفوا. Bon البنات سمحوا لي parce que la première fois ندير un tutoriel في خماري، ماشي مداريه plutôt. OK، نعاود نحدو هنايا وتنحي هادية اللي شغل carré، هذا ال carré هذا تنحيه باش يبانو plus naturels اكثر من انهم يبانو ماشي naturels. نعاود avec un beauty blender، دقيقة برك نعاود نصغر. نعاود avec un beauty blender نحي هداك الزيادة اللي درتو. Voilà. Bon، d'origine عندي حاجب طويل على حاجب d'origine la maison يا حبيبتي. دوكا بعد ما كملنا الحواجب، مازال الحواجب مازال ما كملتهمش. كي نلحق ال fond de teint poudre تما تفهموا علاش مازال ما كملتش حواجبي، parce que حواجبي مازالهم foncés، مازال ما راهمش naturels. راني باينة شرع الله بلي راني دايرة عفسه فيهم. نروحو دوكا لل contouring. ال contouring كيفاش يندار؟ على حساب الوجه. كيما انا وجهي سمين سمين وعندي الخدود، عندي كيفاش نكسرهم؟ ما نكسرهمش لهنا، ما نديرش un contouring هنا، نديرو شوية الفوق، نكسر خدودي وندير bien sûr الحافة باش نبان مشيانه. كيفاش يندير contouring؟ كل وحده و numéro تاع la peau ديالها. ندير شوية لهنا ومن بعد نطلع شوية aussi ندير لهنا. سنا نطفي هاد l'éclairage. سوبر هكا خير. لا لا البنات، ندير هنا ونحبط هنا باش نبان شوية، يعني خديعة باش نبان شوية مشيانه نيفي bien sûr. دقيقة البنات، نيفي وعندكم شوية هنايا باش يكبروا شواربنا، وهنايا aussi راني ندير لكم un maquillage تحبوا تروحوا به للعرس، تحبوا تخرجوا به، كيما تحبوا. Un contouring تاع merci merci حبيبتي. شتي هذاك l'éclairage ماشي شباب، شريته جديد وما عجبنيش finalement، ما عجبنيش. اللي عندها جبهة كبيرة دير هنايا، دير quelques points هكذا. اللي عندها جبهتها كبيرة. Qualité d'image عيانه peut-être انتي يا حبيبتي qualité d'image ديالك. انا الكاميرا ديالي هايلة، elle est super. سما تليفوني ماشي. ال contouring نتاع العين اللي عندها كيما عيني انا، واش يعيطولها، نعسه ولا je sais pas واش يعيطولها. ها هو ليك ال contouring نتاع العين باش تشوفوا هاد العين، تشوفوا الفرق بين هاد العين وهاد العين. تفتحت هاد العين شغل غادي نطلع حاجبي ومنا مازالها راقده. انا ما نقدرش ما نديرش contouring، سواء كل يوم سواء في عرس ولا n'importe بلاصة، il faut ندير un contouring. Sinon وندير هذه هنايا شوية، هذه درتها et puis c'est bon. نديرو le blanc. تحبي لي مبتدئات في المكياج، تحبي تجوزي قبل تدمجي ال foncé باش ديري le clair، ou bien ديري كلش à la fois. دوكا ندير. Bon, هنايا درت لكم un exemple اللي عندها l'image عيانه، نعاود نشعلها شوفوا هكذا c'est bon هكذا. ما نقدرش دقيقة البنات ما تتقلقوش. واش رايكم هكذا؟ Bon هنا درت لكم un exemple اللي عندها جبهتها كبيرة تحب تغطيها، جاتك طايحة كي قلت لك عيانه علاش السعف؟ Non حبيبتي علاش نسعف انا؟ N'importe quoi jamais حبيبتي، انا d'origine ما نزعفش من الناس، ما زعفتش. قلت لك peut-être عندك ال qualité d'image parce que انا سمع على باليش عندي تليفون، سمع impossible تكون qualité d'image عيانه، peut-être l'éclairage عيان ماشي qualité d'image، l'éclairage. شريت هاد اللومبا جديدة شريتها اليوم وراني نسيي كيفاش تلحقكم l'image شابه. Est-ce que هكا راهي مليحة باش يروح لك هذاك le trait ويبان plus naturel. ديري avec un beauty blender ومشيه. والله ماني حابة، ماني ما على باليش راني حنلحق بهذا المكياج. امسحي الكاميرا. OK one minute please. Voilà تخليك l'éclairage هو المشكل اللي جاتكم. واش رايكم هكذا؟ نعاود نولي نيفي، كنت في نيفي، نعاود نزيد شوية هنايا. وين راهو بو عليا البنات؟ راه ال pinceau. امينه خير. OK super. ندير هنا شوية باش يبان نيفي شوية صغيور. او avec un beauty blender tu vas mixer هاد العفايس كامل. مازال le clair، مازال ما درناش le clair. نمشيه بال شوفوا هاد الجهة. ودوكا on va faire le clair contouring le clair. انا ما ندير كلش كيف كيف، mais كاين بنات شي مداريين ويحبوا يكون كلش en détail. Et voilà voilà. البنات ما تقوليش خمارك موسخ parce que ماشي مداريه ندير بالخمار باش نتفاهموا. وساعة على ساعة Bleu Magique زيدي غير شواربك من تحت من الداخل باش يبانو naturel كتر وكتر. دوكا le contouring le blanc، le blanc contouring كيفاش يندار؟ يندار هنا. ويندار هنا. ما تطلعوش حتى الفوق باش كي تبداو تديروا beauty blender يطلع وحده، ما تخموش. ويندار هنا. Toujours للفوق ولهنا. وعندكم هنا. Et في زيد هنا، pardon، هنا باش تاني ديروا le foncé، ديروه في الرقبة ديالكم. Le foncé اللي درناه هنا ديروه في الرقبه، un blanc foncé، blanc et foncé. صح، نديرو في الوسط هنا. عندنا تحت الحواجب، تحت الحواجب. حواجبك خرجوا روعة، انا نحب المكياج. ميرسي بينيسا. مازال ما كملتوهمش، مازالني بال crayon foncé، parce que لازم تفونسيهم باش من بعد يولوا clairs. دوك نوريلك كيفاش l'astuce بزاف سهلة وبزاف تبينهم naturel، والله غير اللي يشوفك يقول لك impossible تكوني دايرة crayon ولا دايرة واش راهم يديروا، زعما هذيك العجينة ولا ما باش واش راهم يديروا. Mais ان شاء الله مازال، parce que impossible ندير هادوك هاد l'astuce مادام مازالني fond de teint liquide. تنقي تحت الحاجب بال contouring هذا. OK، راكم تشوفوا et voilà. وديروا في نيفكم في الوسط وين درنا، وديروا هاد ال geste هذا اللي يعيطولو النخلة، ترسمو كشغل النخلة وتطلعي بال fond de teint هنايا وهنايا في هاد النقطة هنايا درنا لهنا. C'est bon. ما تنسايش بين عينيك هنايا، parce que كي ديري le clair هنايا يوسعوا عينيك، يبعدوا على بعضهم، يولوا شابين. هنايا تاني c'est bon، درنا منا c'est bon. دوكا نمشيوها avec un beauty blender. شفتوا كي قلت لكم بعدوا على عينيكم، ما تلحقوش لعينيك ال clair، parce que شوفي دوكا يلحق وحدو، يلحق كي تمشيه يلحق. مانيش نشوف مليح، pardon. يخا عندي بزاف ما درتش ماكياج. عندي بزاف ما درتش ماكياج، يخا عليا وعلى زماني. يا البنات شحال عندنا ما خرجناش، شحال عندنا ما خرجناش. نديرو هنايا دوكا شفتو كيفاش يبان ال contouring ال marron le foncé هذاك، كي ديري le blanc يبان le marron، والعكس صحيح، كي ديري ال marron يبان le blanc ولا le beige، ولا ما ديروش le blanc، ديروا le beige toujours، le blanc cassé، ال beige، الاصفر. هذا هو fond de teint liquide ولا contouring très simple، ماشي عفسه معقدة، ماشي عفسه او تسمى لازم تشريهم كيما راهم يديروا هادو les شي عيطوهم من بعد، شي عيطوهم هادو les maquilleurs. Toujours طبطيبه هكا صغيرة خفيفة، ما تمسحيش، ما ديريش هكذا، تمسحيش باش تكوني تبعي. خسارة ما نقدرش ندير لكم رقبتي، sinon contour تاع الرقبة بزاف ساهل وبزاف حاجة شابه. Bon كملنا le contouring. وقيله الفلتر ماشي شباب، voilà je préfère non هكا خير. ولا ندير زعما ندير caméra arrière باش يبان لكم شوية بخير وخير. دوكا كملنا ال contouring liquide. انا نستعمل Ever Beauty Studio Contour. Numéro 25. هذا اختي توحشتك، واش راكي؟ زوينه، الله يسلمك، والله غير الحمد لله، الله يعيشك، كل عام وانت بخير ان شاء الله، يدخل عليك بالصحة والهنا في حياتك وحياه كامل اللي عندك. Bon، كملنا contouring liquide، نروحو contouring poudre. انا نستعمل Kylie numéro 3 et numéro 2. Numéro 2 نستعملو لتحت عينيا و وين ال blanc، وين ال clair، وين لازم يكونوا، وين لازم تكوني claire، تما اللي تستعملي le contouring aussi في ال clair. غير باش ما نوسخش برك حوايجي. عندي pinceau spécial باش نبدا ب numéro 2 Kylie. قلت لكم كاين عفايس حرين نشريهم وكاين عفايس لا لا، je suis pas obligée نشريهم حرين. تخبطي شوية وديري باش نوسخش روحي، وديري هكا تحطيه ماشي تمسحيه، حطيه هكا toujours للفوق، toujours للفوق ماشي للتحت، للفوق باش تكوني شويبه وهضره ويحبوك الناس. هنايا et هنا هنا شوية. نحب هاد ال pinceau، انا نحب toujours نخدم به. ومن بعد تجيبي le grand le grand pinceau. سلام متابعة جديدة اختي، خصني نعرف كيفاش نطراسي حواجبي. حبيبتي طراسيتهم. كوكا ابعتي لي invitation في الفيسبوك ديالي وديري j'aime في القناة على يوتيوب، وهاي حطيت le lien هو الفوق تصيبيه، ديري copier coller حوسي عليا في اليوتيوب تلقاني دايرة فيديو واحد برك نتاع واحد المفتي ولا داعي ولا خليجي، دايرة فيديو واحد ديفا ديلا كتبيها majuscule، وان شاء الله ندير فيديو لتما ونعاودو تعاودي تشوفيني كيفاش طراسيت حواجبي. ومن بعداتك بهاد ماشي لازم يكونوا عندك الوسمو اللي عندي انا ولا اللي عند اللي تشوفوهم تبعوهم، ماشي لازم. Les moyens اللي عندك اختي، les moyens اللي عندك استعمليهم. يا لو كان هذا، يا لو كان هذا، تشفاولو هذا واش كان عندنا بكري، هذا تقدري تمسحي به. ها شوفي ما يخلعوكش يقولوا لك les pinceaux والدنيا وما على باليش وشنو. ها بهذا تقدري facilement تمشي ال fond de teint ديالك facilement، فيهاش كاع مشكل. فهمتوني البنات؟ ماشي لازم يكونوا عندكم les moyens اللي عند هادو اللي يشبعوا فينا خرطي. المهم voilà درنا le blanc. دوكا نديرو le foncé. Le foncé c'est bien numéro 3. كملنا ب 2. نروحو لل foncé. Le foncé يمشي على كاع. راح نوري لكم دوك راح نوري لكم l'astuce نتاع يا اختي ماشي مداريه، معليش ماشي مداريه البنات، ما تضحكوش عليا، ماشي مداريه. ندير un tutoriel بالخمار. Bon كملنا la poudre liquide، la poudre liquide c'est bien كايلي. دوكا un contouring، شتو اللي درناه؟ Contouring اللي درناه liquide، لازمت لك تثبتيه، يعني ديري ال maximum ديالك باش الخدمة ديالك ما تروحش في باطل. درنا هنايا bien sûr un foncé. اختي قولي لي واش ندير تحت crème liquide باش ما ديرليش هذيك القشرة. La peau ديالك لازم تنقيها مليح، لو كانت تكيسيها ما عندكش les moyens، ما عندكش هادوك les pommades والدنيا اللي غاليين، كيسيها كياسه simple، كيسي doucement، ما تجرحيش روحك، كيسيها bien comme il faut. نحي هذيك la peau morte. La peau morte هي اللي تخلي ال fond de teint liquide ولا البودر ولا في زوج تخليهم يتقشروا ولا يتشقوا. C'est bien la peau morte هذه معروفة، لازم la peau morte هذيك تروح، لازم la peau ديالك كي تمسيها تكون lisse. غير مع تكملي بالكياسه، غير مع تكيسي مليح، كيسي هنا، كيسي T-zone، كيسي مليح la peau ديالك، اغسليها مليح، اعطيها صابون الحجرة باش تنشف bien comme il faut، امسحيها بال l'essuie-tout ولا بسربيته تكون رطبه ولا، وجوزي عليها une boule de glace، une boule de glace، يعني la glace هذاك اللي انا نكونجليو في congélateur نديروه في الكازوز والماء هذاك، حكمي وحده وجوزيها على la peau ديالك كامل وخليه ينشف، ما تمسحيهش، خليه ينشف، صبري عليه ينشف. غير مع ينشف ديري الاخر ورجعي لي الخبر. ال contouring poudre انا عندي les astuces naturelles كيما كان دير ماما وماني، les peaux تاعهم يهبلوا يا اختي، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. نجيب un pinceau contouring poudre le nez. دوكا واش راني ندير انا؟ راني نثبت ال contouring liquide. انا علاش تشوفوني ندير ال contouring اللي لحقو حتى لعيني؟ باش نيفي طوال، parce que انا نيفي ماشي طويل. انا نعطيكم الافكار وانتم ديروا على حساب وجهكم، على حساب نيفك، على حساب خدودك، على حساب التدويره تاع وجهك، الى مدور، الى طويل، الى cœur، الى carré، ça dépend كل وحده كيفاش خلقها ربي. انا نعطيكم les astuces وانتم عليكم ديروا. نجيبوا وحده رقيقه هاي لك ونكسروا بها النيف. Ok, et puis voilà. دوكا هاد la poudre هادي تنحي كاع التشققات اللي تحت العين اللي يخليهم ال fond de teint. Merci ربي يعطيك ما تتمناي في هاد ان شاء الله يا يما لحمي شوك. ميرسي نتوما تاني ربي يحقق لكم كاع واش راكم حابين. هادي تخلي المكياج نقي en même temps تنحي كامل التشققات اللي عندنا من fond de teint. وكي تكونوا ديروا في المكياج زغدوا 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 رواحكم maximum، ديروا هكا على انا زغدوا، ماشي تقعدوا هكذا c'est normal غير ما تتحركي يتشقق. زغدي روحك باش يدخل في le trait، يدخل يعمر هذوك les traits اللي يجونا. ما روماركيتوش les stars كي يكونوا يديروا في المكياج يبوجيو بزاف، روماركيوهم يبوجيو بزاف sans pitié. دوكا l'astuce نتاع الحواجب. دوكا حواجبي انا راهم Foncés كيما راكم تشوفوا، راهم بزاف foncés. دوكا كيفاش نرجعهم clairs، plutôt نرجعهم naturels؟ ناخذ pinceau هدايا، ما راهو كبير ما راهو صغير، numéro 5. هذا ال pinceau هذا، نحكم شوية fond de teint poudre libre ولا fond de teint الاخر هذاك، ونحط في حاجبي بهاد الطريقة هكا. C'est très simple وما فيها والو. soit دايرة ميرسي ميرا حبيبتي. Oui، فتحتها finalement، الله يهنيك، فتحتها ونستنى الدعم ديالكم، واني حاطه le lien الفوقه في le titre، تلقاوه ان شاء الله، تلقاو le titre، ونسحق الدعم ديالكم، هذا واش نسحق. Bon، درت هنايا البنات اللي قالوا لي وشنو l'astuce باش الحواجب يبانو naturels. ديري ال crayon ديالك، انا j'utilise Flormar naturel هدايا numéro وراه نقول لكم numéro 402. خرج على حواجبي انا، خرج على شعر la couleur تاع شعري. Numéro 402، c'est Flormar، رخيص بزاف و une marque bien sûr معروفه. ديروه في حواجبكم، رسموهم قبل، رسموهم، ديروا رسمه هكاك de n'importe quoi، ومن بعد سقموهم بال fond de teint liquide spécial حواجب ولا fond de teint liquide اللي ديريه في la peau ديالك. بال pinceau سقميهم، ديسينيهم، سقميهم بال pinceau toujours، مشيه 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 للفوق، دائما للفوق هكذايا، وسقميهم. يبان بعد كي ديري fond de teint poudre، ديري البودر اللي ديريها هنايا ولا شري poudre spéciale ديال les moyens ديالك وديري هنايا وخليه un très beau moment، ومن بعد مسحيه يولو naturel، يولو حاجة بزاف شابه. Bon، اليوم درنا ال fond، تعلمنا كيفاش نديرو un contouring يكون simple، un contouring يكون simple، ما يكونش حاجة compliquée كيما يديروها. حبيت نعاون شوية البنات اللي قاعدين في الدار، اللي ما يحبوش يروحوا عند الحفافه، اللي ماشي قادرين يروحوا عند الحفافه. تقدري ديري وحدك des simples moyens. هذا شريته من طابله في Meissonnier، يدير 25,000 ولا يدير ما على باليش شحال. ماشي لازم عفسه de 5000 دينار والفوق، ماشي لازمه هادية، تقدري ديري n'importe quoi. عارفي برك كيفاش تهلاي في la peau ديالك، غير مع تكملي ونا كي رايحة صباحه تقراي ولا حال العرس ولا معروضة ولا علاش درتي مكياج، موراها نحيه، ما تخليهش. هذا ما كان ما يصرا والو la peau ديالك، ما ترقديش به، ما ترقديش بال maquillage وال fond de teint هادو، وخلي la peau ديالك دائما مفرفحه، يسمى خليها دائما نقية. نمسح ال fond de teint اللي درتو، c'est un fond de teint poudre. شوفوا كيفاش يوليو. خسارة عليكم، خسارة عليكم. ونحي هذا يعيطولو بنانا، يا ربي واش يعيطولو، banana powder ولا powder banana، je sais pas. المهم et voilà، نروحو لل highlighter. Toujours انتي و les moyens ديالك. انا عندي هذا تنحات la marque ديالو، je sais pas واسمو، شريته وخلاص، عجبوني les couleurs اللي فيه. نستناو دقيقة، one moment please. نديرو un highlighter هو الاول، ديرو في الكسرة نتاع الخد هنا وين يطلع خدك، تبسمي شوية وديريه عندك هنا. ونزيد فوقو هذا اللي قريب يخلص لي من Flormar. شوفوا شحال شباب، قريب يخلص لي، معليش. ديروا نقطة هنا، نقطة، وديروا تاني في عينكم، في الدمعة نتاع العين. toujours تهلاو في الدمعة تاع العين. وشوية تحت حواجبكم، شوية برك شي حاجة باش نزيدو نضواو يا اختي، يا اختي نزيدو نضواو يا اختي ال maximum. OK، ومن بعد نديرو un fard à joues. انا ندير toujours Flormar، toujours Flormar numéro 41. ندير le clair، le rose clair et Flormar un mélange de mauve، un mélange de mauve. Ça dépend، انا وغوستويا ساعات ندير orange. toujours هنا وتنحي هذاك الزيادة، تنحيه maximum. وعندي استغفر الله le clair، voilà. كملنا fond de teint poudre liquide، كيفاش نديرو ال contouring، كيفاش يكون simple، حاجة simple بنات، حاجة simple، حاجة تندار في الدار تخرجي بها، حاجة تندار في الدار تخرجي بها، ماشي عفسه اللي bizarre ولا عفسه compliquée ولا لازم تروحي عند حفافه ولا نخاف نديرها ولا non. عفسه très simple، عفسه هذا كيما راه تزيدي شوية دقيقة برك البنات وراهم. علاش كي تحوسي على الحاجة تلقايها قدامك، انساي انسايها انسايها تلقايها. يا ربي يا ربي ظلمتو عليك. حاجة البنات هذه تقدري تخرجي normal، تروحي العرس، تروحي القهوة، تروحي la fac par exemple، عندك rendez-vous مع حباباتك، كملت لك هكا تزيدي un simple rose. عندي Sephora، عندي la palette Sephora، un simple ديري هنايا، من بعد تمشيه ساهله ما فيها والو، تمشي ب pinceau كبير وديري un ricil ou bien ديري des faux cils يكونوا simples. خليكم من هادوك les faux cils اللي يديروهم تاع un mois وهاد التمسخير ماشي كاع ملاح. premièrement يطيحوا الشفارتين، يقولوا ما عندكش شفارتين مع الوقت، déjà تبان لك من la première séance كي يخلص لك le mois هذاك تبان لك ال catastrophe. لازم تكوني toujours ديري فيهم. تزيدي un foncé هنا، استناو نقرب، تزيدي un foncé هنا و un foncé هنا، وتمشي بالكبيره. حاجة simple surtout البنات اللي ما يحبوش مكياج بزاف. حبيتي ديري un ricil un liner يكون حاجة تكبر لك عينك برك، هاوليك تبداي منه وتروحي وتحبسي في النص تاع العين، النص تاع العين، ما تزيديش. دقيقة البنات parce que ما عرفتش نديرو في التليفون، دقيقة. Bon البنات سمحولي كي خربتو شوية، mais bon اسنا ينشف باش نخلط فيه. راح لكم ال son، ماكمش تسمعوا فيا يا كيش راهو يبان الغسيل البنات، حتى ينشف باش تخلطوا فيه. ها بالك وتخلطوا فيه هو مازالو مندي. Bon هاد liner باش ما نكذبش عليكم ماشي ديالي، تاع اختي، ماشي مداريه به، mais bon نعاودو هنايا. ولي تعرف des liners بصحتها bien sûr، ماشي حتى نعلمكم تتعلموه، واللي ما تعرفش تتعلم. Bon ما عجبنيش، معليش نخليه حتى ينشف مليح ونريقليه bien comme il faut. Bon البنات ماكمش تسمعوا فيا، قولوا لي برك. تحكموا un coton-tige، les couleurs لي درتوهم، les couleurs لي درتوهم، وتبداي تقمي فيه. OK ام لينا مالا عندك le problème، تبداي تسقمي في liner ديالك. ما ديري حاشاك، كاين بزاف يديروا البزاق، ما حاشاكم je suis nature. وكاين اللي لا لا، كاين اللي يديروا par exemple اسمو démaquillant، كل واحد. بصح l'astuce juste la couleur اللي درتوها في عينيكم هي اللي تموديفي بها المشكل اللي درتيه ب liner. Comme ça انا درت هاد la couleur bien sûr على بالكم تموديفي فيها. شوفوا voilà voilà وين راه المعوج؟ Not black، not black ما عجبنيش mais bon. ديروا نص عينكم، حبيتو تفونسيو شوية ولا ديروا كسره في عينكم، جيبوا un pinceau يكون moyen في numéro 17، هذا شوية foncé. واش ندير؟ ندير marron toujours Flormar، Flormar ندير هاد la couleur نكسر بها عيني. هكا البنات حاسبوني بربي غادي ندير فيه مكياج اللي ندير فيه par exemple كي نكون عندي قهوة ولا عندي حاجة نديرو، سما ماشي عفسه de qualité، ولا ندير Flormar un petit cassage هذاك ال marron، ومن بعد pinceau نقي نحي هذاك le foncé اللي يبان هكاك شغل مطبع مطبوع je sais pas. حبيتو ديرو des faux cils ديروهم، انا عندي les faux cils not. 3D. معليش نديروهم. دوروهم هكا، دوروهم ومن بعد شفتو كيفاه يدورو، ومن بعد تحكموهم معكوسين، تحكموا ال glue هدايا، c'est bien Flash Beauty waterproof في ال blanc. هذا c'est le meilleur، c'est le meilleur. ال blanc ديالو يولي transparent وينشف بالخف. ديرو هاك، ان شاء الله راكم تشوفوا. ما راكمش تشوفوا، ديرو تمشوا وديرو كتر beaucoup plus sur les pointes هنايا، هنا beaucoup plus هنا. تغلقوا ال glue toujours، تغلقوه ما تنساوهش، نشفوه و même temps راكم تدورو فيهم. هادو 3D في ال simple، c'est bien في note روحي. la batterie سمعي، شدي لي هذا الشفر، شديهولي هكا دقيقة. la batterie ايه ماشي لتما من تحت، هي واقيلا وخدت. ايه bien sûr. قرب اسلام. مالا خليت الباب محلولة. خليت الباب محلولة في الحطب. دقيقة البنات، la batterie واش تكون وما فقت لهاش. voilà خلاص روحي، خليت الباب محلولة. ما بقاليش، خلوه واحد 1 minute 2 minutes ولصقوه. هذا نعاود لكم c'est bien 3G في ال simple. 3G واش معناتها؟ معناتها مدوبلي شفارتين، يعني شفارتين من الفوق شفارتين من التحت، تسمى كاين شفارتين بال double ماشي سطر واحد. بصح هذا في ال simple. Pardon خماري تمرمت. Voilà. C'est bon نشفت مليح. دوكا نروحو للصقو شفارتينا. C'est très simple. نقرب لكم la cam. يعيشك les cils ملاح هادو c'est mat. شريتهم 50,000 من ال marché تاع شراقه. وراهي هاي ليك من ال marché تاع شراقه، يديروا 50,000 mat، parce que كاين des prix. حبيبتي نسقو شفرتين، نستناو ندني شوية la cam. Voilà مليحة هكا. لازم ال glue هذاك يتقال باش تركبوهم facilement. سناو parce que ماشي مضاريه نركبوهم بالتليفون. لا لا ما ديروهاش بيا، ما تبهدلونيش حوج. هاو خلونا نكونوا artistes. ومن بعد ب un simple pinceau هكا يكون رقيق. Ricil, pardon, bien sûr. Le top du top يا حبيبتي اللي ما نستغناش عنه. استناي نعاود نولي، اللي ما نستغناش عليه واللي jamais يبخلني ولا كيخرج جديد، bien sûr, c'est bien L'Oréal, c'est X Fiber False Lash deux en un. فيه numéro 1، هاي ليك numéro 1، وفيه numéro 2 اللي تزيديها مور numéro 1. هاي ليك تجي مقوسه، هذا هو ال meilleur، هذا هو. نعاود نولي للحواجب الشفرتين. Pardon حبيبتي، tellement راني مكونسونطريا مع les faux cils، عن بالي قلتي لي les faux cils، والله ما قريت مليح. Toujours طلعوهم من الفوق كي تركبوهم، toujours طلعوهم من الفوق، ما تخلوهمش حاطين باش عينكم تتفتح. ندير فوقو الاخر، شريتو 120,000. Et voilà، ندير L'Oréal, bien sûr, la meilleure marque L'Oréal، شاني في L'Oréal. ندير من التحت، et puis voilà. حبيت تزيدو شويه une couleur من التحت، ما كاش مشكل، mais هذا c'est un simple maquillage. شوفوا الفرق بين هاد العين وهاد العين، فرق شاسع يا حبيبتي. نروحو كيما قلنا un rouge à lèvres simple، ماشي لازم عفسه extraordinaire. ديري Magique يدير 7000، شريتو من ميسوني، استغفر لك يا ربي، من ال marché تاع شراقه. Magique يدير 7000. وانتيا كملتي، حبيتي تزيدي quelques touches. عندي انا في ال Sephora تحكمي un essuie-tout نقي، وانتيا درتي un maquillage simple. حبيتي ديريه منا غسيل وحدو ديري، ما كاش مشكل. علاش كي نديرو غسيل نفتحو فمنا؟ Bon البنات انا ما نعرفش ندير بالتليفون، دقيقه. نديرو نبداو ب numéro 1. مور numéro 1 نديرو، شوفوا déjà شفتو numéro 1 برك، شوف كيش طلعها. نستناو نزوميه، شوفوا كيش طلعها. من بعد نديرو numéro 2. قلت لكم c'est un magique magique يا حبيبي، ما نقدرش نعيش بلا به. في الاول كنت ندير اش كنت ندير، هاي لك هذه avec faux cils. Des informations s'il vous plaît sur ce ricil s'il vous plaît. هذا فيه زيت اللي يقوي الشفارتين، يزيد يقويهم، يطول ويكثف الشفارتين، يبانو بزاف. وفيه زيت، الزيت اللي ما يخلوش شفارتك يطيحوا، parce que كاين des ricils اللي يطيحوا شفارتين، هذه باش نتفاهموا، كاينين، dommage mais كاينين. زينة ميرسي حبيبتي، صحة فطورك، كل عام وانتي بخير، صحة رمضانك. Bon, on a terminé, je suis prête باش نخرج. ندير لكم caméra avant. زينة ولا غير ça va، الحمد لله. اليوم ça va، علينا رانا ça y est، ما عرفنا راسنا من رجلينا، ما راناش perturbées كيما كنا في النهارات الاولين، الحمد لله. دوكا رانا ça va. البنات هاوليك le maquillage d'aujourd'hui. دقيقة. Ok, super. هاوليك le maquillage d'aujourd'hui. Ah, ندير الفلاش. Oh بو بو سوات الساعة راح كاع. هاوليك ال maquillage d'aujourd'hui très simple، ما فيه والو. ال maquillage arrière l'éclairage ماشي شبيب، كيما كنت je préfère. صحتك حبيبتي، وين راكي رايحة؟ تسهري في الصالون ولا في كوزينه؟ حنصحى في chambre تي. Non حبيبتي، راني ندير tutoriel pour ma chaîne YouTube، parce que finalement فتحتها، راني نستنى الدعم ديالكم. ميرسي صوفيا، يعيشك. مانيش نبان كيما راني نبان في المراية، mais bon تعرفوا caméra avant شوية تخشن البنادم، mais في الكاميرا راني نبان زلة في هذه سمعنا. Mais bon c'est la première fois ندير un make-up ولا ماكياج ولا tutoriel ولا تيتو ولا مش يعيطولو توتي ولا تيتو، يعيطولو تيتو، مش يعيطولو ما باليش. المهم c'est la première fois نديرها، la première fois ندير خماري. شوفوا كيفاش تلصتو، كيفاش وسختو، يتغسل tout de suite هذا، parce que نحبوا هذا الخمار، راح تشوفوني به بزاف باش نتفاهموا، parce que نموت عليه. سيت ندير حاجة شوية professionnelle، سيت نكون simple، نقول لكم واش كاين au juste في ال marché، واش ما لازمش عليكم تشريو، واش لازم عليكم تشريو. الماكياج شري اللي تقدري عليه، كما قلت لكم عندي ماكياج يدير 50,000 ويدير 25,000، كيما هذا يدير 25,000 شريتها Missoni، كيما عندي ماكياج اللي يدير 500,000. و سمانتيا و votre chaîne YouTube spéciale pour ويدلين. المحتوى ديالي فيه ماكياج، فيه طياب، فيه نصائح، عندكم مشكل ولا اسئلة ولا نجاوبكم، و يسلمك زينة. وعندي تاني un vlog نهاري كيفاش نجوزو، سواء في الدار ولا برا، كيفاش ولا في الخدمة، ولا كيفاش نجوز نهاري، كي نبداه من الصباح حتى الليل. سما المحتوى ديالي un panaché، un mélange، باش ما نكونش مملة، الناس ما يكرهوش مني، ما نديرش حاجة واحدة برك، فهمتيني؟ Parce que الحمد لله نحب نماكيي، نحب نطيب، نحب نعيش. Alors حاجة شابه، حاجة يسمى ادعموني برك، وان شاء الله ما تندموش، وعلى بالي حين تكونوا خير الداعمين. انا خليتكم le lien تاع ma chaîne YouTube، ادعموني حبايبي s'il vous plaît، راني نستنى فيكم، وعلى بالي حين توقفوا معايا. وماذا بيا ان شاء الله même pas un mois تكون la chaîne تاعي تكون موثقة عند يوتيوب، على بالكم بلي لازم نتوثق باش ننجح. في la chaîne YouTube. نتوما اللي شجعتوني من نهار الاول، نتوما اللي قلتوا لي افتحي une chaîne باش parce que عندك مواهب بزاف. ربي يعيشكم، وقفوا معايا maximum parce que ما عنديش من غيركم. ابعتوا لحباباتكم، tes cousines، tes copines et cetera. راني نستنى فيكم toujours. نعاودها لكم، le lien راهو الفوقه. La chaîne تاعي تسيبوا فيها فيديو وحده. OK حبيبتي، ما كاش مشكل، عندي بزاف les masques naturels، اليوم عطيت لكم غير وحده برك. عندي بزاف بزاف، soit تاع الشعر، soit تاع la peau، soit تاع le corps complet، العرايس ولا ما كاش مشكل. انايا خدمتي de nature، je suis habilleuse، اللي ما يعرفنيش انايا ماشطه، décoratrice، organisatrice، واش حبيتوني نكون، مرحبا وسهلا بكم. Merci شانال، ميرسي حبيبتي، ادعميني maximum sur la chaîne تاعي، نقولها ونعاودها، نتوما خير الداعمين، وعلى بالي بلي توقفوا معايا، على بالي بلي حباباتي، parce que نتوما اللي قلتوا لي ديري ورانا فيك تافك ما تخميش، ودرتها، درت ال courage ودرتها ولونسيتها وسميتها وخلاص، والحمد لله. اليوم الولادة تاعها كما يقولوا، اليوم الولادة تاعها، ونتمنى منكم. Bon نسيت باش نوريكم ال fard à paupières اللي درتها، c'est bien Sephora اللي نحبها بزاف la marque هذه، و elle est top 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 في les fards à paupières. هذا ما كان، نحبكم نموت عليكم. نعاود لكم واش درت un fond de، درت un maquillage بازيت على les fonds de teint، بازيت على la peau كيفاش نديروها وكيفاش تبان مشيانه الا كنا سمان والا كنا رقاق كيفاش نسمنوها. درنا un contouring في ال simple، حاجة simple ماشي compliquée وماشي ب les centimètres وماشي لازم تكون حاجة de grave، حاجة simple، حاجة ما لقيتوش. ويدلين سي في le titre الفوقه، عاودي خرجي من ال live تلقايه من الفوق تحت اسمي سوا سوا، يا اخي يجي الاسم بعد يجي groupe زنيقه العرايس، ومن بعد من تحت تكتبي باش يجي الفيديو، لتما تلقاي le lien، copier coller وروحي حوسي عليا في يوتيوب. وكما قلت لكم راني دايرة فيديو وحده نتاع واحد الداعي، والله ما هذاك اللي كان شنقريقي ولا مباش اسمه، اللي كان يجي في MBC او لابس خليجي، الفيديو en noir et blanc تلقاوه. هذيك هي la chaîne ديالي، c'est bien ديفا ديلا، ديفا ديلا بال majuscule، باش تلقاوني، parce que كاين بزاف ديفا ديلا في اليوتيوب، mais انا درت deux V في الديفا، درت deux V باش ما تتبحروليش. نتمنى تدعموني ونتمنى تكونوا في كتافي. ان شاء الله كل يوم نديرو en direct، كل مرة واش نديرو، مرة نديرو نصائح، مرة نديرو بقالات، مرة نديرو الغاز. OK حبيبتي، مرة نديرو الغاز. Super merci. مرة نديرو الغاز، كل مرة واش نديرو. ونعاود نكمل لكم واش درت اليوم le tutoriel تاع اليوم. درت fond de teint liquide، درت fond de teint poudre، ومن بعد درت حواجبي، وبعد درت لكم l'astuce باش يبانوا الحواجب naturels كيما راكم تشوفوا، مانيش باينة بلي دايرة crayon. ديروا ال crayon ديالكم وبعد تموديفيوه باش ب fond de teint liquide تاع spécial حواجب. انا عندي spécial حواجب، هذا هو شريتو. حوج وين راه، هاوليك Flormar اسناو 120 numéro شحال ولا 127 numéro 2، numéro 2 هذا spécial حواجب، c'est bien Flormar. وحبي ديري fond de teint liquide اللي ديري فيه في la peau ديالك، ما كان يقولكش لا لا ما كاش مشكل، mais تقدري تشري، اشريه وديري الحواجب، ديسينيهم في الاول هكاك، ديسينيهم برك بلا ما تقعدي هكا تترعدي وتخافي، ديسينيهم ومن بعد تموديفيهم بال fond de teint liquide، ومن بعد ديري كي ديري تكملي كامل ال tutoriel ديالك، ديري un fond de teint poudre باش تبيعيه. ما نبيعش حبيبتي، je suis youtubeuse، ما نبيعش. ان شاء الله راح نولي youtubeuse. ديري fond de teint poudre هنايا، خليه مرة تبصر به la peau، ومن بعد مسحيه. Tout simplement بال pinceau يكون شوية كبير وخشين ونقي. الماكياج سواء حر ولا ماشي حر، تنقي la peau ديالك، هذا هو الصح. صح ماشي في الماكياج، ما تخافيش منه، ما يدير والو الماكياج في la peau. الا كنتي واقفة عليها toujours تغسلي la peau ديالك وما ترقديش به، سواء حر ولا ماشي حر. اللي قادرة تشري حر تغسل la peau ديالها قبل ما ترقد ولا تنحيه sur place كي تكمل شغلها. سواء ماكياج ماشي حر، هادو تاع 25,000 وكذا منا كيما عندي انا، تاني تغسلي la peau ديالك قبل ما ترقدي. S'il vous plaît، قالوا لي il faut pas يحطي le fond de teint direct sur la peau، il faut d'abord des crèmes ou je sais pas، est-ce que obligé ou pas forcément؟ الا ما عندكش les crèmes وما عندكش les moyens اللي راهم يديروا فيهم، وهادو les prix اللي يخلعوا، اللي يديروا 200، 300، 400، 500، يا اختي شوكاونا. ميرسي حبيبتي. Bon، اللي جاو دخلوا جدد، ما تتخلعوش من عينيا parce que هنا راني دايرة les faux cils وهنا راني دايرة vrai cils، تسمى باش نوري لكم كيفاش تخرج عينكم في les deux types. الا ما عندكش un bol de glace، هذوك اللي نديرو فيهم باش نديروهم في الغازوز وال jus، هذوك الكاريين الصغار تاع ال congélateur تاع normal، احكمي وحده. Bon، قبل نقي la peau ديالك، غسليها مليح بطرف صابون الحجره، غسليها باش حبيتي، غسليها bien، نشفيها، ومن بعد un bol de glace جوزيها على la peau ديالك وخليها تنشف. هذا هو ال couvert اللي بين la peau ديالك وال fond de teint liquide، الا ما عندكش les moyens. الا عندك les moyens، bien sûr je préfère ديري une pommade، ديري par exemple un Nivea، le Nivea هذاك soft معروف، la marque، bon، Nivea خلينا منها، و soft معروفه، ou bien ديري وشمو يا ربي نسيت اسمه، فكروني، يا الله محمد رسول الله، ليه ندير قبل المكياج؟ كي تفكروا نقول لكم. ولا ديري eau de rose، ما ورد، رشيه كامل على la peau ديالك هكا، بعديها، بعدي القرعه، بعديها ورشيه، ما ديرنيهاش هيك، بعديها ورشيه وخليها تنشف. هذا يولي عندك حد بين la peau ديالك و surtout في la boule de glace. هادية c'est une astuce اللي عطاتها لي وحده لبنانيه، c'est ma copine لبنانيه، عطاتها لي، قالت لي انا ما نستغناش على la glace هدايا، لازم نديرو في la peau ديالي. الا كانت la peau ديالك ناشفة يطريها لك، الا كانت la peau ديالك مزيته ينشفها لك. عفسه naturelle وعفسه ما تخافيش منها، ما تقوليش تنوضي الحب ولا ديري les effets ولا حاجه، من عند ربي. La glace توزيه ما ورد، ديريه، خليها تنشف، ويولي عندك un masque بين fond de teint liquide وبين la peau ديالك، ما تخافيش عليها. ونحيه مكياج، تكملي شغلك، سواء عرس، خرجه، علاه مكيتي هكا كيما انا كملت، دوك نحن نغسلو، ما نخليهش، tout de suite نغسلو وندير عفايس كيما عندي des éponges هكا نغسل بيهم. عندي كل وحده و les moyens ديالها، ما تعقدوش الامور، كل وحده و les moyens ديالها، كل وحده واش تقدر دير، كل وحده واش قسطوها يقولها ديري. Parce que انا وحده بقسطويا capable دوكا حنا نغسل وجهي، ندير شوية صابون الحجرة ولا ونروح نرقد، ما نكسرش راسي. حبيت نتهلا في la peau ديالي نتهلا فيها، كل وحده و les moyens ديالها، نقولها ونعاودها، ما تزيروش رواحكم، ماشي تقولوا هادو لا ميبان ولا ميديروا في les tutoriels والدنيا وعندهم احنا ما عندنا شنو. كل وحده ربي واش عطاها، ولازم نكونوا قانوعين بالشيء اللي عندنا. كما قلت لكم انا عندي عفايس غاليين وعندي عفايس رخاص، عندي بزاف عفايس رخاص وعندي بزاف عفايس غاليين، على حساب مقدوراتي وعلى حساب انا واش نسحق. ماشي لازم يكون كلش حر، ماشي لازم يكون كلش رخيص، حاكمه منا ومنا باش نكون انا تاني انا طفله ونحب المكياج، ونحب المكياج، ونحب نبان شابه. وهذا ما كان نقول لكم à la fin، دعموني في الصفحة ديال في القناة ديالي على اليوتيوب، فضلا ليس امرا، نسحق الدعم ديالكم، وان شاء الله المحتوى ديالي يعجبكم. ونكون في المستوى اللي نتوما، parce que درتو فيا confiance وقلتوا لي، شجعتوني، قلتوا لي فتحي une chaîne ورانا في ظهرك وما تخميش، وهاني فتحتها finalement. واليوم الولادة تاعها، وان شاء الله نلحق معكم ال 1 million، parce que ماذا بيا نلحق ال 1 مليون، وماذا بيا نكون من اللي معروفين في الجزائر. وهذا نحبكم بزاف بزاف بزاف. merci pour vos messages اللي بعثوا لي كامل، اللي سقساو عليا كامل، نقول لكم يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. ان شاء الله يقيسكم غير لهنا ويقيسكم غير الفرحة ويبعد عليكم الشر ويبعد عليكم السوء، وان شاء الله كل حاجة شابه ربي خلقها ربي يعطيها لكم، وكل حاجة واحد في قلبه حاجة ولا متمني حاجة ربي ان شاء الله يحققها له. نتمنى لكم الخير كما تمنيتوه لي، وان شاء الله رمضانكم بالصحة والهنا، وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله يبعد علينا هذا الوباء ونخرجوا كيما كنا بكري. ونحبكم بزاف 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 فوق اللازم. راكم خواتاتي، parce que انا عندي اختي وحده برك وانتم راكم خواتاتي. بلا مزية. Rose de sable، merci beaucoup حبيبتي، عينيك الشابين. ويدلين، بلا مزية حبيبتي، ادعميني sur ma chaîne، ما تنساونيش. وان شاء الله غدوه ان شاء الله نجيب لكم محتوى جديد و sujet جديد. و ميرسي ولين، تعيشي، صحة سحوركم. وغدوه ان شاء الله من 11 الفوق، parce que نصلي تراويح، من 11 الفوق نديرو un nouveau vidéo، وما تنساونيش. هذا ما كان، نموت عليكم، bye.